ويا صباح الخير ويا صباح القهوة والرواق. حبيت مثل العادة صوركم روتيني اليومي، وهي جهزت فطوري وبدي اشرب قهوتي، وبعدين بدي اعمل هيك لملمة سريعة للبيت. البيت نضيف ما في شي، ولازم لعب القطقوط شوي، سمسم افندي لانه عم يلحقني من مكان لمكان، وهي سمسم افندي ناطرني مشان لعبه. وهلأ بعد ما لعبه وخلص، بدي فوت على المطبخ مشان جهز للغداء والعشاء مع بعض. واليوم طبختنا هي لحمة بالفرن مع صحنين مقبلات، هي زهرة وتبولة. ويلا معي على المطبخ لنجهز الأكل مع بعض. وهي اللحمة أنا مجهزتها، ومثل ما شايفين عم دخلها توم بقلبها لأنه بيعطيها طعم كتير طيبة. وهي البهارات مثل ما شايفين فلفل، ملح، بابريكا، زنجبيل وكركم، ومعلقتين لبن. وبدي احط لها كمان دبس الفليفلة معلقة كمان، وكمان بدي احط لها زيت قدر ربع كاسة، انتو بتقدروا، شغلة نظر. وهلأ بدي اخلطهم مع بعض لحتى يتجانسوا كلهم مع بعض، وبعدين بدي ادهن اللحمة فيهم. طبعا بدي ادهن اللحمة وش وقفا، خليها كلها تتبلغ بالخليط البهارات اللي سويته قدامكم. هلا فيكم تحطوا اي شيء من البهارات اللي انتم بدكم اياها، تضيفوا فوق هي البهارات اللي انا حطيتها، مو بس هي البهارات تتقيدوا فيها، كل واحد على حسب الرغبة وكيف بيحب يتفنن. هلا كمان بدي ادهنها من تحت، وهيك صارت جاهزة. وهلا بدي غلفها وبدي حطها بالفرن قريب 3 ساعات على نار هادية أو 4 ساعات على حسب ما أنا شيك عليها كل شوي وشوفها استوت ولا لا. هون على بين ما تستوي اللحمة بدي فور على الزهرة وتبلها وقليها. طبعا في وقت بين اني حطيت اللحمة وهلأ عم جهز الزهرة، مو فورا، رحت اشتغلت وصليت، كان عندي كم شغلة، ضبيت الغسيل وصليت وطعميت سمسم، حطيت له الغدا تبعيته كمان. وبعدين هلأ بلشت بالزهرة، مو كله ورا بعض. وهلأ هون فورت على الزهرة، قطعتها بهذا الشكل. حبيت اني غير تقطيع الزهرة على حسب ما كنا نقطع بالاول بشغل، قطع صغيرة. هلأ حبيت انه خليها كبيرة، منظرها احلى. هون جبت بيضة وعم حط لها ملح، وبدي لك الزهرة أول شي بالطحين، بعدين بالبيض، بعدين بخليط ال crispy. هذا الخليط الثاني خليط crispy بيعطيها قرمشة للزهرة. وأنا مرة جربته وكتير كتير حبيته مع الدجاج، وأحيانا بستعمله للسمك، كتير طيب. وهلأ بدنا نبلش نقلي. وهيك صارت جاهزة الزهرة مثل ما شايفين. أنا عم بحملها في صوت قرمشة، فكيف وقت بدي آكلها. وهلأ هون اللحمة جاهزة استوت. اللحمة أخذت بالفرن تقريبا 3 ساعات ونص ساعة بالضبط، طبعا على نار هادية، وتنهنهت نهنها. هلأ بنشوف بالشوكة كيف طلعت. شايفين كيف؟ وهلأ بدنا نطبق، نجهز العشاء. وهي صحن مقبلات التبولة والزهرة اللي سويتها قدامكم، وهي اللحمة. وهيك كان روتيننا لليوم، وإن شاء الله يا رب يعجبكم الفيديو، وبتمنى تحطوا لي إعجاب للصفحة وتكتبوا لي تعليق حلو مثل حكايتكم لحتى يصلكم كل شي جديد وحلو بنزله، وتدعموني، وبحبكم كتير، و bye bye.